تخيل معي شركة سيارات أوروبية عريقة تعمل على بناء أول سيارة كهربائية بالكامل لتعزيز مبيعاتها وتحقيق أرباح مليارية مثل أي إصدار قامت بطرحه في الأسواق سابقا، ونتيجة لذلك تنخفض قيمتها السوقية بنسبة 8% في يوم الإعلان عن سيارتها الجديدة، وتفقد الشركة ثلث قيمتها السوقية منذ دخولها سوق السيارات الكهربائية. في الحقيقة هذا ليس خيالا، بل ما حدث بالفعل مع أسهم شركة فيراري الإيطالية التي هوت بعد الكشف عن أول سيارة كهربائية بالكامل تحت اسم فيراري لوتشي بتصميم مثير للجدل وغريب من شركة لوف فروم وجوني إيف، مما أفقدها هويتها الشرسة ودفع المستثمرين للتخلي عن الأسهم خوفا من وحش قادم من الشرق، وحش تقني اسمه شاومي سو 7 بمختلف موديلاته وتحديثاته لعام 2026، والذي نزل كبديل حتمي يثبت أن السيطرة لم تعد لمن يملك إرث الماضي بل لمن يكتب أسطر المستقبل الرقمي. فكيف أصبحت سو 7 من شاومي الخيار الأمثل لمحبي السيارات الفارهة والسريعة؟ وهل بالفعل نجحت شاومي في تقديم سيارة أقل بنسبة 90% من حيث السعر من فيراري وبمواصفات أقل ما يقال عنها أنها مساوية إن لم تكن أعلى من فيراري؟ وهل ما زال بإمكان الشركات الغربية منافسة الشركات الصينية في سوق السيارات الكهربائية أم أن الأوان قد فات؟ وهل بالفعل سيتم تصنيع هذه السيارة في دولة عربية قريبا إن شاء الله؟ كل هذا وأكثر سأشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمدي القروي، برنامجكم اقتصاد العالم. لنفهم جيدا ما وصلت إليه شركة شاومي من تقدم تقني منذ أولى إصداراتها الذي طرحته في سنة 2024، يجب أن نعلم أن شاومي سو 7 كانت أحد الأسباب الرئيسية في بداية انهيار شركة فيراري، لأن ما قدمته شاومي قبل سنة أو سنتين حرفيا لم تستطع فيراري تقديمه قبل بضعة أيام. فالمواجهة المباشرة بين العالمين تبدأ بصدمة مالية غير مسبوقة، فبينما تطرح سيارة فيراري لوتشي بسعر فلكي يبدأ من 640 ألف دولار أمريكي مخصصة للنخبة، تبدأ الفئة القياسية من شاومي SU7 من حوالي 32 ألف دولار أمريكي فقط، وترتفع في فئة البرو إلى 36 ألف دولار أمريكي، بينما تقف فئة ماكس الأعلى أداء عند 44 ألف دولار. وحتى عند الذهاب للنسخة الرياضية الفائقة من شاومي أي شاومي سو 7 ألترا فإنها تبدأ من 78 ألف دولار أمريكي بناء على التجهيزات، مما يجعل السيارة الصينية بالكامل تعادل جزءاً بسيطاً جداً من ثمن غريمتها الإيطالية. بلفظ آخر، يمكنك ب5% فقط من سعر سيارة فيراري شراء سيارة شاومي الرياضية والتي تتفوق عليها في عدة خصائص حاسمة، وهذا أحد الأسباب التي جعلت السيارات الفارهة والرياضية غير محصورة في النخب، بل يمكن لأصحاب الدخل المتوسط اليوم اقتناؤها بفضل الصين. وفي صراع القوة والأداء تنتج المحركات الأربعة لفيراري لوتشي قوة تبلغ 1050 حصانا وعزم دوران يبلغ 990 نيوتن متر. في المقابل تتدرج قوة شاومي SU7 من 320 حصانا في الفئتين الأولى والثانية لتصل إلى 690 حصانا في فئة الماكس، وتنفجر القوة بشكل مرعب في نسخة شاومي SU7 ألترا الخارقة التي تعتمد على منظومة محركات كواد موتور لتتجاوز قوتها 1500 حصان كاملة وتكتسح الأرقام الإيطالية في المستقيمات والحلبات. كما أن بعض التسريبات الأخيرة تقر بأن شاومي سو 7 ألترا تمتلك ضعف قوة سيارة فيراري الأخيرة، أي تقريبا 2000 حصان. وللأمانة
فإن المقارنة بين سيارة شاومي وفيراري لم تبدأ عندما أعلنت فيراري عن طرازها الجديد لوتشي، بل للقصة أبعد من ذلك، حيث شهدت سيارة سو 7 ألترا من شركة شاومي تغادر بوابة مصنع فيراري في مدينة مارانيلو الإيطالية قبل بضعة أشهر، في خطوة تشير إلى أن الصانع الإيطالي يدرس عن قرب أسرع سيارة سيدان كهربائية تم إنتاجها في العالم، ضمن استعداداته للكشف عن أولى طرازاته الكهربائية التي تم الكشف عنها قبل بضعة أيام، وهي طراز لوتشي. بالتالي فيراري كانت تعلم أنها في مأزق من قبل إصدار هذه السيارة بسبب الفرق الواضح في التقنيات لصالح منافستها الصينية، وهذا التباين ينعكس مباشرة على لغة التسارع والسرعة القصوى. فحين تحتاج فيراري لوتشي إلى 2.5 ثانية لتصل من 0 إلى 100 كيلومتر في الساعة، وتبلغ سرعتها القصوى 310 كيلومتر في الساعة، نجد فئة ماكس من شاومي تحقق التسارع في 3 ثواني تقريبا فقط، وبسرعة قصوى تقدر ب 265 كيلومترا في الساعة، وهي أرقام قريبة للغاية من السيارة الإيطالية. بينما تأتي الصدمة الكبرى من نسخة شاومي SU7 ألترا التي يمكنها أن تنطلق من 0 إلى 100 كيلومتر في الساعة في زمن إعجازي لا يتجاوز 1 ثانية فاصل 98 جزءا من الثانية، جعلة السائق يختبر قوى جاذبية تماثل الطائرات المقاتلة الحربية وتتجاوز تماما أرقام السيارة الإيطالية. بالتالي فإن إصدارات سو 7 الشعبية تقترب للغاية من أرقام فيراري لوتشي، بينما سو 7 ألترا يمكنها كسر كل أرقام فيراري لوتشي بسهولة من حيث التسارع والسرعة والقوة. وعند مقارنة المدى والشحن، تمنحك بطارية فيراري لوتشي ذات سعة 122 كيلووات في الساعة مدى سير يصل إلى 530 كيلومترا في الشحنة الواحدة. أما سيارة شاومي فتتقدم بمراحل، حيث نتحدث عن 720 كيلومترا في الفئة الشعبية، أي أكثر ب 190 كيلومترا مقارنة بلوتشي الإيطالية، ويصل الفرق ذروته في فئة برو التي يمكنها قطع أكثر من 900 كيلومتر في الشحنة الواحدة و835 كيلومتر في فئة ماكس. بل إن بطارية جيلين كيلين المبتكرة بسعة 101 كيلووات في الساعة في نسخة شاومي الرياضية تمنحها 800 كيلومتر، وتدعم بنية 800 فولت المتطورة للشحن فائق السرعة الذي يمكن أن يشحن البطارية في ربع ساعة، متجاوزا بكفاءة عقبة الشحن والرحلات الطويلة التي عجزت عن حلها كيمياء البطاريات في المشاريع الأوروبية وعلى رأسها فيراري. ولأن التميز التكنولوجي يتجاوز الخطوط المستقيمة، اهتم مهندس شاومي بالديناميكية الهوائية ليحققوا معامل سحب هوائي استثنائي لا يتعدى 0.195 وهو من الأقل عالميا. ثم أضافوا لمنظومة الشاسيه الذكي دراغون شاسيه ميزات خارقة تعجز عنها السيارات الإيطالية التقليدية، مثل قدرة السيارة على القفز والرقص فوق العقبات عبر نظام تعليق النشط يملك قوة رفع تصل إلى 44,400 نيوتن، مع ميزة الدوران في نقطة ثابتة بزاوية 360 درجة والمعروفة باسم تانك تيرن، بفضل دوران العجلات في اتجاهات متعاكسة، بالإضافة لميزة دوران البوصلة أو كومباس تيرن. وإذا نظرت داخل مقصورة فيراري لوتشي ستجد تصميما كلاسيكيا يعتمد على شاشة أوليد بمقاس 12.5 بوصة، وشاشة ترفيه متحركة بمقاس 10 بوصات، ونظام صوتي اصطناعي يعوض غياب محركات V12. بينما تكتسح مقصورة شاومي SU7 المشهد بنظام تشغيل ثوري هايبر OS ومعالج سناب دراغون 8295، يغذي شاشة وسطية ضخمة بمقاس 16.1 بوصة وبدقة 3K، وشاشة عرض على الزجاج الأمامي HUD
بمقاس 56 بوصة مع دعم اتصال كامل بمفهوم إنسان السيارة المنزل، أي Human Car Home، للتحكم بأجهزة منزلك بلمسة واحدة من سيارتك. وعند الانتقال إلى مقياس الأمان والسلامة، تم بناء هيكل شاومي SU7 بتقنية القفص الفولاذي المدرع القائم على سبيكة تيتان شاومي المكونة من الفولاذ عالي الصلابة والألمنيوم المسبوك تحت ضغوط عملاقة لحماية المقصورة من الصدمات العنيفة. وتأتي فئة موديل 2026 قياسيا ب9 وسائد هوائية محيطية، وفي بعض التجهيزات المتقدمة ترتفع السلامة إلى 16 منظومة أمان نشطة تعمل بالتكامل مع الذكاء الاصطناعي ومعالجين من نوع انفيديا درايف أورين بقوة معالجة 700 توبس، ومستشعر ليدر المثبت على السقف لمسح المحيط بزاوية 360 درجة وتفعيل مكابح الطوارئ التلقائية EAB قبل الحادث لتنال أعلى تقييمات الأمان، أي 5 نجوم دوليا، وتتفوق بذكائها الاستباقي على أنظمة الأمان التقليدية في السيارات الأوروبية، إلى جانب حماية بطارياتها بتكنولوجيا سيل تو بي أودي و14 طبقة حماية فيزيائية تمنع أي اشتعال أو اختراق. هذا التباين الشاسع في القيمة والتكنولوجيا ترجمه الجمهور ببطاقاتهم الائتمانية لحجم مبيعات غير مسبوق. فبينما تستهدف سيارة إيطاليا أعدادا محدودة جدا من الأثرياء، سجلت تشاومي في غضون 34 دقيقة فقط من إطلاق موديلها المحدث 15,000 طلب مؤكد، وتجاوزت الطلبات المحجوزة 80,000 سيارة بمبيعات شهرية تخطت 30,000 سيارة، وتخطيط لإنتاج أكثر من 500,000 سيارة عبر مصانعها الذكية المدارة بالروبوتات، لتعلن هذه الأرقام رسميا نهاية عصر الهيمنة الميكانيكية التقليدية وصعود قياصرة البرمجيات وشرائح السيليكون من الصين. ويعود الفضل لصعود شاومي في قطاع السيارات إلى مصانعها للسيارات الكهربائية في بكين، والذي يعتبر منشأة فائقة الذكاء والأتمتة، لأنها استغلت الروبوتات الألمانية بعد أن اشترت إحدى الشركات الصينية الشركة الأم من ألمانيا حينما كانت تمر بأزمة مالية، والنتيجة وصول غير محدود لتكنولوجيا صناعة السيارات الحديثة للشركات الصينية بتكنولوجيا ألمانية. وللتوضيح، يعتمد مصنع شاومي على آلاف الروبوتات والذكاء الاصطناعي مع استغناء شبه كامل عن البشر، حيث ينتج المصنع سيارة شاومي سو 7 كل 76 ثانية، ويدمج أنظمة مستدامة وتكاملا كاملا مع نظام شاومي هايبر OS. والمفاجأ في الأمر بالنسبة لي أثناء إعداد هذه الحلقة هو خبر نزل في 16 من نوفمبر تشرين الثاني مع انطلاق الدورة 29 من معرض كايرو ECT في مصر تحت شعار الذكاء الاصطناعي في كل مكان. فوجدت أغلب الجهات الصحفية العالمية والعربية الكبرى تؤكد أن شاومي تخطط لإنتاج سياراتها الفائقة في مصر، حيث أشار الموظفون إلى تعاون قريب بين شركة الصافي والنصر للسيارات لبناء مصنع مخصص لتجميع السيارة محليا في منطقة العين السخنة الصناعية وتقديمها للأسواق العالمية من خلال المصانع المصرية تحت علامة صنع في مصر. وهو تحول جذري في موازين الصناعة في المنطقة، فدخول مصر هذا المجال يعني الدخول من أوسع أبواب صناعة السيارات الكهربائية حتى لو كان مجرد تركيب. وهذا خبر مفرح حقا، ليس لكل المصريين فحسب بل لكل العرب المحبين لمصر. فقدوم عملاق مثل شاومي إلى بلد عربي ليس بالأمر الهين، حيث تستند شاومي المرعبة في سحق هيبة المنافسين الأوروبيين مثل فيراري إلى جدار مالي وتقني صلب يجعل من هزيمتها أمرا شبه مستحيل.
فهي لم تدخل قطاع السيارات كشركة ناشئة تبحث عن قروض، بل دخلت مدعومة بسيولة مالية ضخمة وجبل من التدفقات النقدية والأرباح المليارية التي جنتها من قطاع الهواتف الذكية والقطاعات التكنولوجية الأخرى التي تعمل بها. فمثلا تخيلوا أن شاومي اليوم هي رابع أكبر شركة في العالم من حيث عدد مبيعات الهواتف في سنة 2025، مما منحها القدرة على ضخ مليارات الدولارات في الأبحاث والتطوير دون الخوف من الخسائر المبدئية. ويتكامل هذا النفوذ المالي الخاص مع دعم حكومي صيني جبار يوفر بنية تحتية ومصانع ذكية بتسهيلات استثنائية منحتها تفوقا ساحقا في خفض التكاليف، عكس الشركات الغربية التي لا تتلقى الدعم ذاته من حكومات البلدان التي تنتمي إليها. وهذا مهد الطريق أمام شاومي لاستقطاب جيش من أمهر المهندسين والخبراء من مختلف قطاعات التكنولوجيا والسيارات الخارقة ليصهروا خبراتهم الميكانيكية داخل ثورة الذكاء الاصطناعي أي ال AI ونظام تشغيلها الموحد هايبر OS، محولين السيارة إلى منتج برمجي ذكي يتعلم ويتطور ذاتيا. ولعل السلاح السري الأكثر فتكا هو تحالفها الاستراتيجي المباشر مع شركة كاتيل العملاق الصيني الرائد عالميا في صناعة الطاقة، والتي تستحوذ على حصة عالمية تتراوح بين 36 إلى 37% من إجمالي سوق بطاريات السيارات الكهربائية في كل العالم. هذه النسبة تعني أن أكثر من ثلث السيارات الكهربائية التي تسير على الكوكب اليوم تعمل حاليا ببطاريات من إنتاج شركة كاتيل الصينية، متفوقة بفارق هائل عن أقرب منافسيها مثل LG وBYD لخدمات الطاقة. وبالتالي تمكنت شاومي من التمتع بأحدث وأقوى تكنولوجيا البطاريات في العالم كبطارية جيلين، مما منح سياراتها كفاءة كيميائية ومدى سير ضخم وطاقة تفريغ مرعبة تتفوق بها بوضوح على منظومة فراري لوتشي الإيطالية، وتجعل من التحدي الصيني إعصاراً برمجياً وميكانيكياً لا يمكن صده. لهذا أقول أن شاومي اليوم لم تعد مجرد شركة لصناعة الهواتف أو الأجهزة الإلكترونية الدقيقة المنزلية وغيرها، بل أصبحت تنيناً صاعداً في عالم صناعة السيارات الرياضية بأسعار لم يكن يتوقعها أشد المتفائلين قبل 3 أو 4 سنوات فقط من الآن. فهل تعتقدون أن شاومي ستصمد طويلا في هذا السوق، أم أن الشركات الغربية استوعبت الدرس وسوف تقصي شاومي عاجلا أم آجلا من هذا السوق الواعد؟ أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبك هذا النوع من المحتوى وتريد أن تشاهد المزيد فاشترك في القناة حتى يأتيك كل ما هو جديد. كان معكم حمد القروي، أراكم في الحلقة القادمة إن شاء الله.